الدراري، دوك الملصقات اللي كيكونوا بحال هكايا، okay، اللي كيكونوا بحال هكايا، هاد اللصقات اللي كيكونوا هكايا، évitez هم الدراري. هاد اللصقات اللي كيتلصقوا على الدجاجه، évitez هم. انا راه حيدتها لي بمشقة الانفس. طلع، حيدتها لي بمشقة الانفس. شوف دابا، حيدتها بمشقة الانفس. هانت ورا الدجاجة في ال risque. هاد شنو هي؟ في ال risque، في ال risque الدجاجه. وباش حليتها الدراري، سخنت البريكه هنايا، سخنتها هنايا، okay، ها باش حليت. مالك غادي كتنهج؟ C'est bon، دابا صافي، واقيلا تحيدات ال colle. Bon الدراري، هذه نصيحة مني الدراري، évitez هادشي ديال الكولات وهادشي. حتى راه قبيلة شعلت العافية الدراري غير باش تسخن هاد ال partie. راه والله الدراري évitez هاد النمي هذا، مشكلة مشكلة مشكله. C'est bon، الحمد لله. طه، لحمو هذا صافي، ها لوحو ما سخونش. Donc الدراري، بحال هاد السيبورات زوينين، هادو مزيانين الدراري. كتحط عليها ال portable بحال هكايا، كيلصق ال portable، c'est bon، مزيان. هادي مزيانه. Mais الدراري، اللي كيلصق في الدجاجه الدراري، كتلصق في الدجاجة ولا شي حاجه، راه ça marche pas. راه كتخلي لك يا اما واحد الاثار، يا اما ال colle ما كتبغيش تحيد بتاتا. انا راه لصقات عندي راه اكثر من اسبوع وانا كنحاول معاها بشوية بشويه، ما بغاش تحل. دابا طاحت عليا طريقه انني سخنت البلاستيكه ديالها حتى سخنات مزيان باش تسيح ال colle اللي لتحت، عا باش حيدتها من الدجاجه. يعني كانت لاصقه هنايا، عا باش حيدتها من الدجاجه. Donc هادو الدراري ساهلين، هادو زوينين، كيلصقوا غير هنايا الدراري او ما ينطوش شادين. يعني الحمد لله، كنحط عليها ال portable ديالي، وانا السوقان ديالي راه ماشي سوقان عادي، يعني كنسوق بالجهالة الدراري، ومع ذلك خدام مزيان. C'est bon، تقريبا السعر ديالو ما بين 50 درهم الدراري. هذه كنت خديتها انا بشي 20 درهم، وكتحط بحال هكايا وما كتشدش ال portable بتاتا. Bon الدراري، راه كاين هذا وكاين واحد النوع اخر حتى هو زوين، راه شاركت معكم. والدراري اللي كيحطوا السيبورات بحال هكايا ديال ال portable، اللي كيحطوه في الدار ولا شي حاجه، راه شاركت معكم واحد الفيديو فيه السيبورات رخاصين و en même temps ديال اللايفات زوينين الدراري. يلا، bon courage وتحياتي للجميع.